لا، هذا ابو هارون يدردم، اكو فد واحد اذكى من عنده بعد. تخيلوا يعني ابو هارون اكو واحد اذكى من عنده. ما معناها ايه؟ اي. ايه. الا ما انت لا معناها. انت الا بس تصل. هذا ما معناها. ما يعرف رقمه، ما يعرف رقم وليد. فقال له: شني ابو هارون، شو ضايج؟ قال له: والله مو ضايج، روح طالع. مو رضا طارش طبعا ابو هارون. نفس إيه. نفس. قال: شنو سالفتك ذاك؟ هم نفس الموضوع. قال: سالفتي ما تسولف. قال: لا تحكيها. قال: مو انا بدي انتحر، ليش ما تعوفني؟ قال: لا، ما اعوفك الا تحكي لي. يابا خلنا ننتحر. قال: لا، سولف سالفتك. سولف له. قال: انا تزوجت ارملة عندها بنيه. البنية عجبت ابويا فتزوجها، okay؟ فصرت عم ابويا من بنت مرتي. طبعا كلها صحيحه، لا تركزون، كلها صحيحه. تزوجت ارملة عندها بنيه. عجبت ابويا تزوجها، فصرت عم ابويا من بنت مرتي. ابويا اجا ولد، فصار الولد اخويا من ابويا وحفيدي من مرتي، لان هي جدته فاكيد انا جده. اجاني ولد فصار حفيد ابويا، وابويا نسيبه لان الولد اخو مرت ابويا وابني خاله من ابويا. هذا لغز حسابي. بس مضبوطة كلها، انا سويت رياضيات مضبوطه. اي، اجاني ولد فصار حفيد ابويا، وابويا نسيبه لان الولد اخو مرت ابويا وابني خال ابن ابويا لان اخو امه، وابن ابويا عم ابني لان اخو ابوه. فاكتشفت انا صرت حفيد نفسي وجد نفسي. حلو صراحه. قال له: انتحر انا عن ابوك لابو جابر.